غشيان بلحظة نزل مطر فوق راسك، شو بتعمل؟ بتخبى فورا، اذا معي شمسية فورا بفتحها، اذا ما معي شمسية بحاول اني ما اتغرق، يعني ما كثير صاحبي مع المطر. شو بدي اعمل؟ بغطي شعري وبمشي. شو بعمل؟ بمشي تحت المطر. إذا في شمسية برفع، ما في شمسية بمشي تحت المطر، كتير حلو. ما بحط شعر راسي، بضل ماشي بحط قبوعة، بحط شيء. بتقبل الموضوع وبحاول اني دور على غطاء للرأس. كفي مشي، بحب المشي تحت المطر. إذا نزل مطر فوق راسي بتخبى تحت أي زقاق فيه شمسية. أنا بحبه كتير، عادي بمشي فيه. مش ضل مش يعني لا حلو المشي تحت المطر. بحط الدفتر. بشكر الله إنه الله بيبعث لنا هيك نعمة. بحط الطاقية وبمشي. المطر مثل الكلمة الحلوة وخير المطر، ما في أحلى من المطر. أنا بحب الشتوية كتير كتير، يعني بعشقها للشتوية، بقى بتمنى يضل نازل مطر وامشي شوارع اللاذقية كلها.